كنت بالغرفة هيك مرتاحة ودا احضر، ولا اشوف الساعة فوق 10:30، وقمزت لك قمزة هيك، يعني ربيع بعد تقريبا، يعني بعد نص ساعة، ربع ساعة هيك ويجي، وانا كنت لازم اسوي اكل وناسية. راح اخذ ال multivitamin مالتي. طبعا هذا شوفوا، تجي بيه ثلاث اشرطة، ثلاثة، باقي واحد، في واحد يعني بي نص بالجنطة حاطته، اخاف انسى مثل او كنت برا اخذ، فهذا مرتين باليوم اخذه. لازم ورا ال vitamins تشربون كمية مي، يعني هواي. المهم اليوم راح اصور لكم شنو اخذ. طبعا كان خلصان من عندي الاوميجا 3، يعني اخذ 3 multivitamins والاوميجا 3، اي، واخذ 3 ال multivitamins مرتين باليوم، والاوميجا 3 قبل ما انام، واخذ vitamins للشعر، يعني بيناتهم vitamins مخصوص للشعر. وال multi في جميع ال vitamins موجودة بيه، بس الاوميجا 3 extra لازم اخذه. المهم حيرة بين اكلتين، اكلة او اسوي مندي او اسوي دجاج وبطاطا بالصينية مع كزبرة وثوم وحامض. ف please ساعدوني شنو اسوي، حيرة. اني already محضرة البطاطا يعني ودا اخذ ليها، بس خطر ببالي المندي، ما اعرف، يمكن اسوي مندي. حلو. بعد تفكير طويل قررت اسويها مندي. يلا نبلش. اول شي راح اتبل الدجاج، راح اخلي بابريكا، صراحة اني هي خلصت، اني صراحة عيني ميزاني. okay، عرفتوا شلون؟ خليت هالقد كمية، شي ملعقة اكل، فلفل اسود. okay، دجاجتي كبيرة الآن، يعني وسط، ولا هي تعتبر كبيرة؟ أعتقد أكو أكبر. المهم بداء الشيف. okay، راح أحط كركم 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 كركم، خلي تصير صفرة. okay، والمسحوق السحري، انتظروا، المسحوق السحري زعفران. شوف شوف ايش قد صغيرة، يما كنتو كوتو كنتو موتو. يا زيت زيتون. وهسه نسوي مساج للدجاجة. وي وي. okay، خلطتهم. هسه نسوي لها مساج بكل حب، لازم تنطوها طاقة حب. ناسية. طبعا عالجت الموقف بسكينتي السحرية. طبعا اكو ناس تاكله، بس اني ما احبه. وبس، سلامتكم. خلينا نرجع للمساج. شوفوا هاي النقطة. Okay، هيجي صارت الدجاج. يا عمري، ان شاء الله ارجع اسويها لكم. لازم اسويها على مود تسووها على الفطور. سويت غلط. المهم، راح افرم بصل، ثوم، فليفلة. هاي الفليفلة حارة، ما راح افرمها. هذا قطعة بس بالنص، البصل راح. Okay حبايبي، راح احط زيت. Okay حبايبي، حطيت ورق غار، قرفة، قرنفل، حطيت البصل وحطيت هيل powder، يعني بهار هيل. بس اذا عندكم انتو عدل، يعني صحيح، حطوه، بس انا ما عندي هيل صحيح مطحون مع بهار بصل. Okay، راح اخلي ثوم. خليت الثوم، غسلته، راح اشوحهم دقيقتين. يا الله، الريحة مستحيلة. حطيت فلفل اسود صحيحة. Wow، الريحة جميلة جدا. Okay، ليك ريكو، ليك ريكو، ريكو. راح انزل الرز. ريكو، غسلته. يا سلام، يا سلام. راح Okay، طول الوقت وانتم ما تشوفون الابداع هنا. راح احط خليطة. من هنا كذا. Okay حبايبي، شعري قرب يفتح وانا ما اقدر اسوي شي بيه. راح اخلي ورق زبدة. خليته شوية. قررت اقص الدجاجة هكذا من النص. شوفوا كيف. يا الله، يا الله عليا، يعني اني بس انسى، نسيت اسوي بيها فتحات. معلش، السكينة وداني حاضرة السكينة اياتها. Sorry دجاجة، بس دقيقة. المهم نحل موضوع هاي. so شو اسمه، شلت السانيتا وخليت مي. ريكو، تسمعون ريكو جاي يغرد. okay ريكو يا حبيبتي الدجاجة، والله تمرمطت وياي هالدجاجة. ارتاحي بس. تسمعون ريكو ايش دا يسوي؟ ما اعرف، انا عندي مو بغلة بزون. اوه، اخر شي بسوي الطباقة. ريكو، واخيرا كملت على خير وسلام. كل شوية انسى شغلة، بس حاليا انا متأكدة ما ناسية. لا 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 لا، نسيت الفلفل. والله ما راح احطه، يعني احطه ورا من تطلع. مستحيل افتح هذا كله. بس هسه متأكدة ما ناسية شي، يعني بس الفلفل. أنا قلت ما ناسية شي وطخت عيني عليه. يلا أحطها بالفرن.